حركة ابل الرائقة بالايموجيز الجداد، وايضا نتكلم على مشكلة في شاشات الاس 9 تحت التحقيق، ونتكلم على مجموعة احداث منها مين فيسبوك ذا، وشو فيسبوك، نعرف السالفة سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، ونبدأ أخبارنا التقنية بأول حاجة انستغرام، وخاصية يمكن تيجي قريبة للانستغرام مو كل الناس راح يحبوها. لما نتكلم على الأخبار ويصير يجيك بنرات أو مواضيع الأخبار أول شيء على الانستغرام في الستوري حقتك، فالدعايات أو الأخبار اللي مدفوعة حتصير تنتشر بشكل أكبر، والتايم لاين ممكن ما يكون مرتب بالشكل اللي أنت تبغاه، يعني مو دائما كل شيء يطلع لك هو آخر حدث صار. يمكن الأخبار هذه اللي حتجي لك أو الأنباء اللي مدفوعة من بعض الجهات هي اللي بتيجي أول، ففي الحالة ذي يمكن نوعا ما شيء محزن، ولكن يظل انستغرام قاعدة تحاول، وبالفعل قاعدة تحاول تثبت نفسها وتثبت نفسها بشكل جدا قوي. وخاصية أيضا جديدة جاية على سناب شات هتمكنك من الخريطة تشوف من خلالها أصحابك هم مجتمعين سوا بدونك، أو حتى يمكن ترسل لك تنبيهات. الفكرة ما فيها أنت لما تسوي ستوريز أو دائما تكون مع ناس قريبين، في العادة هذول الناس معهم أنت مربوط في الديسكفري، فإذا كانوا هم يجتمعون لحالهم دونك يمكن يجيك تنبيه على اساس انه ما ادري هو يغيظك ولا شيء زي كذا. ولكن سناب شات قاعدين يحاولوا يبتكروا، معليش سامحوهم يا جماعه، قاعدين يحاولوا يسووا جهد كويس، ويظل سناب شات لها شهره جدا عاليه عندنا في السعوديه. وعلى فكره انت قاعد تشوف الفيديو هذا وانا في طريقي لباريس، يمديك تشوفني على سناب شات وعلى انستغرام ان شاء الله من ناحيه المؤتمر حق الهواوي بي 20. مثلا مساله ال 40 ميجا بكسل موجوده حتكون في الكاميرا، معقوله ينزلوا 40 ميجا بكسل ولا يحطوها على الكاميرا ولا لا؟ الفكره يمكن تكون ستيتشنج اللي هي تخيط الصور مع بعض، فعندك صوره هذه 8 8 8 8 لما يجمع لك مثلا 5 صور مع بعض تصير 40 ميجا بكسل. اذا صارت زي كذا اوكي. وايضا وش الاشياء المميزه اللي يمكن تجيبوها؟ على فكره على سيره البي 20 في جوال نزل من هواوي وسوينا له مراجعه جابت 100,000 اللي هي جوال النوفا 3E. بي 20 لايت يمكن ما نشوفه في المؤتمر، يمكن شفناه على القناه يعني هلمح اكثر من كذا كيف. المهم البي 20 المفروض في نسختين، البرو والعاديه. البرو اتوقع هي النسخه اللي اكثر حيكون التركيز عليها، كونه بالفعل محتاجين من هواوي جوال من فئه البريميوم، ما تكون الاعمال الميت، لا تكون بريميوم زي البي 10، يكون عندك بي 20 الحين. وهذه الفئه تحاول تثبت انها كفء وانها جدا قويه بقدرات عاليه. ننتظر ونشوف. الحين احنا هناك قاعدين موجودين، فقولوا الحمد لله على السلامه. في ارشيف تكبيز للتقنيات أتاري كمبيوتر من عام 1977. ترى في أشياء كثيرة عن الأتاري وأنظمتها جدا خرافية، وعلى فكرة دفنوا مجموعة أجهزة في الصحراء فقط لقتلها، واللعبة اللي كانوا بيقتلوها هي E.T. أحب أعتذر على غلطة صارت الحلقة الماضية ولما نتكلم على بوستن أناليتكس، لا هي كامبريدج أناليتكس. هذه هي الشركة اللي سوت الفضيحة حقت فيسبوك بمعلومات 50 مليون مشترك. ليش وقتها كثير كان مهنق معاي مسألة بوستن أناليتكس أو بوستن ميكانيكس والبوستن داينامكس بلا صح. بوستن داينامكس هي الشركة اللي جدا قاعدة تشوق لها وقاعدة تتابع أخبارها بشكل جدا كثير، فأثرت على قدراتي من ناحية الذاكرة. اعتذر، هي كامبريدج أناليتكس. نرجي لفيسبوك لما نتكلم على كامبريدج أناليتكس، واعتذار رسمي من مارك زكربيرغ. طلع على التلفزيون وفي مقابلة رسمية اعتذر، واضح عليه الندم، واضح عليه ارتباك، حالته حالة. بنحط لكم رابط تغريدة فيها نفس اعتذار مترجم. بشوفوا الوضع اللي هو مارك قاعد يعاني منه لحظتها، بالفعل شيء مو بسيط اللي انت تمر فيه. وفي ناس كثيرة في الحلقة الماضية قالوا لنا نعم فيسبوك أخبار كاذبة بس احنا نستخدم أخبار، يعني الناس بالفعل ضد فيسبوك من ناحية الأخبار الكاذبة ومن ناحية الإشاعات. وهنا نجي لمحادثة صارت بين كم شخص على تويتر مع إيلون ماسك المنافس الأساسي الند في الند من ناحية الذكاء الصناعي مع مارك زكربيرغ. لما جت لمسألة فيسبوك قال وشو ذا فيسبوك، أساس كذا بداية الحلقة أنا قلت وش فيسبوك، أوكي فوشو فيسبوك، what is فيسبوك. وجو الناس المتابعين وقالوا له وشو اللي تستهبل علينا، فيسبوك ما تعرفها، هي عندك صفحة سبيس إكس لنفس فيسبوك. قال من الحين تروح الصفحة وشالها، وقالوا له في صفحة ثانية لشركاتك، وقال أنا ما أعرف عنها الصفحة ولكن شكرا لك قلت لي بشيلها الآن. وبالفعل إيلون ماسك شال كل شيء فيسبوك من عنده. هنا نتأكد أنه بالفعل فيسبوك قاعدة تواجه مشكلة من ناحية البي آر، من ناحية العلاقات، من ناحية كل شيء. فيسبوك في مأزق حقيقي حاليا قاعدة تمر فيه. بعد الكلام هذا كله اللي قلناه عن فيسبوك، حتشيله من عندك على الجوال؟ انت خلاص شلته؟ لا ما حشيله من عندي مع الجوال، اعطونا رأيكم.
علماء يبتكروا جهاز جديد لسكانينج لنفس الدماغ، انك تسوي مسح لنفس الدماغ. في العاده هذا الموضوع يحتاج اجهزه ثابته، وانه يحطوك يمددوك في سرير يدخلوك على الجهاز يسوي لك زي الكات سكان، يسوي لك نفس الطبقات حقت المخ، فيقدر يطلعوا لك مسح جدا جيد لنفس المخ. الحين الجهاز الجديد المفروض يعطيك امكانيه تقدر تتحرك وانت تسوي السكان، كون انه خوذه تلبس. هذه الخوذه اللي تلبس حتسهل على الناس موضوع الكات سكان والامور الصعبه اللي فيه. اذكر ابوي الله يرحمه لما سوينا مره كات سكان، كان الموضوع صعب جدا عليه وعلينا اللي قاعد، انا كنت معه في الغرفه نفسها وداخل في الجهاز، فكان الموضوع ما اقدر اوصف. ولكن كويس ان الطب قاعد يتطور من هذه الجهه، والله يا رب العالمين يعطي الصحه والعافيه لكل احبابنا وناسنا واهلنا. ومن ناحيه الوالد الله يرحمه يا رب العالمين، ادعوا له وادعوا لا كل الناس اللي نحبهم وفقدنا. DJI حصلت على أكبر طلبية لنفس الدرونات حقتها، طيارات رباعية المراوح، وهذه الطلبية من الشركات حقت التعمير اللي موجودة في اليابان، علشان أن هذه الشركات قاعدين يطوروا أنظمة لمسح المناطق ومسح المناطق ومراقبة عمليات البناء بنفس الدرونات، ووقعت عينهم أو اختيارهم وقع على درونات DJI. مبروك DJI وأموركم جدا كويسة. في انتظار الأمور القانونية والمسائل جدا كثيرة في المملكة العربية السعودية وغيرها من الدول في الخليج وفي الوطن العربي وفي العالم، لتمكين نفس المستخدمين احنا انه ننبسط بالدرونات ونستخدمها براحتنا، ونعرف كيف نقدر نسوي تراخيص للدرونات. حلقة ماضية تكلمت على هذا الموضوع، طلبت بعض الكونكشنز والتواصل مع بعض الناس، بالفعل اعطيتوني ارقام، تواصلنا معاهم، عرفنا بعض المعلومات، ولكن الى الحين ننتظر القانون الرسمي. في المملكة العربية السعودية استخدام بطاقات الصراف للشراء من الانترنت. في سابقة جميلة جدا في المملكة العربية السعودية سيتم تمكين نفس مستخدمين البطاقات حقة الصراف السحب من نفس الشركات، يعني من نفس الحسابات ATM ماشينز. اذا انت عندك نفس هذه البطاقة يمديك تستخدمها للشراء اونلاين. في بعض القوانين والاشياء لازم تتبع، بحط لكم رابط لهذا الموضوع. جدا كويس التطور اللي قاعد يصير عندنا. وفي تغريدة غير معهودة صارت من بنك عندنا في المملكة العربية السعودية، لما نتكلم على بنك سامبا، وغردوا انه لما تجي تتعامل مع بنكك على الانترنت وتستخدم المنفذ والبوابة حقت بنكك، نفضل انك تستخدم كمبيوتر مكتبي وما تستخدم جوالك. بخير وش الوضع ذا؟ يعني ما احط التطبيق ولا استخدم جوال، ادور ديسكتوب واقعد منه. غريبة يعني. شباب يعني مسحوا التغريدة. الباندا بشكله الكامل موجود عندنا في أرشيف تك بيلز، وصلنا هدية من صاحبنا ملزلز، يعطيه العافية يا رب العالمين. في أسئلتنا لكم الحلقة الماضية لما قلنا لكم على الفيسبوك أنت تثق فيه ولا ما تثق فيه، أكثر الناس كانت تقول ما كنت واثق فيه أساسا. أيضا لما سألناكم عن تفضل أشكال الروبوتات مستقبلا، أكثركم قال مثل البشر، شيء جدا منطقي. مجلة العلوم للعموم، مجلة تصدر في دبي، ما هي بدعاية لهم، ولكن المجلس الاستشاري لمجلة Popular Science اللي هي العلوم العموم، منهم فيصل السيف. فساعدهم في المحتوى اللي موجود هنا، أو نساند بعض ونتكلم عن هذا المحتوى. فإذا عندكم مقال ولا حاجة اقترحتوها من نفس العدد الأخير، مو هذا اللي بعده، بس أنا كنت أقرأ في البيت فما جبته معي، فأتمنى أنكم تقولوا لي أي من هذه المقالات. بحط لكم رابط، روحوا لنفس المجلة نشوف المقالات اللي موجودة، اقترحوا علينا أحد المقالات نحولها لفيديو من عيوني يبشرون. بق موجود على جوالات البيكسل اكسل مع التحديث حق 8.1 يساعد او مو يساعد، يخرب عليك ويساعد انه الجوال يشحن بالزياده ويصير اوفر تشارجينج او انه الشاحن يبقى عليه اكثر. المهم البق تحت الاصلاح من نفس جوجل، ونفس جوجل قالوا انه بيجي له تحديث بشكل جدا سريع. فاذا عندك نفس البيكسل اكسل 2 اي واحد يجي لك تحديث باتش ضبط الامور، it will fix the bugs، ستصلح البقات. فيعطيك العافيه عبد الوهاب، شرحت بقات بشكل كويس. واللي يستخدم شاحن اصلي ما حيصير معه مشاكل، فدائما خليك مع الشواحن الاصليه. هنا اجي اتكلم عن موضوع قاعدين نسوي عليه بحث جدا معمق وكبير. تعرفوا مسألة بطارية فيها كويك تشارج، بطارية فيها شحن باور درايف، بطارية فيها السمارت هب تشارج، كل واحد قاعد يطلع لك تقنية خاصة فيه من بنوك الطاقة. وهذه التقنيات مو كلها ذكية ولا كلها أكيدة. هذه التقنيات يمكن تكون مضرة لجوالك أو ما تعطي قيمة مضافة لجوالك. هل أنت تؤيد أنه نعطي محتوى عن نفس بنوك الطاقة ونوضح العيوب والأشياء اللي موجودة فيها والقدرة، أو نقدر نقول اللفة التسويقية اللي سووها الشركات عشان يسوقوا بنوك الطاقة حقتهم؟ إذا تأيدنا أعطي نعم، إذا ما تأيدنا أعطي لا. حط لايك، كلكم حطوا لايك. ما أدري ليه أبغى لايك المرة.
الترجمة اللي هي الكابشنز متوفرة الحين على فيديوهات أخبار تك بيلز، تقدر تفعلها لو حبيت على جوالك أو على المتصفح. نتمنى أن صوتنا يوصل لفئة أكبر من الناس والناس تستفيد من أخبارنا. الحين نروح لأخبار الشركتين سامسونج وأبل، والأخبار مدموجة في بعض. ليش؟ لما نتكلم على الجالكسي S9 بلس بالتحديد والS9 صاير في بعض المشاكل مع الديسبلايز لأعداد محدودة من الجوالات. سامسونج صرحت أنه نعم بالنسبة لنا نهتم بالكونسيومرز المستخدمين بشكل أساسي. الحالات الصغيرة المعدودة اللي صارت لمسألة الشاشة والدروبس حقات البكسلات على الشاشة تحت نفس الانفستيجيشن وتحت الامتحان والاختبار أو تحت التحقيق بالأصح، وأول ما يصير عندنا نتيجة سيتم تحديث الموضوع بالكامل. فإذا أنت عندك الجالكسي S9 بلس ما في داعي تخاف إذا نلاقي موضوع في مشكلة أو حاجة في نفس الشاشة، موضوع جدا نوعي على كلام سامسونج. ننتظر الخبر الأخير والأكيد أساس نقدر نتكلم براحتنا عن هذا الموضوع. الحين هنتكلم على أبل بعدين هنربط بين الاثنين مع بعض. بنتكلم على أبل يمكن يكون في عام 2020 جوالاتهم اللي تنصفط. ليش أبل تجي لهم جوالات تنصفط؟ لأنه في عام 2018 يمكن على نهاية السنة يكون الفولدبل فونز، الجوالات هذه اللي تنصفط زي زمان، ترجع من جديد بشاشة أو بواجهة أكثرها شاشة تنصفط. وهذا الموضوع سينتشر في السنوات اللي ما تجي 2020 وأبل تجيبه. كل ما لقينا تقنية ولا حاجة جدا جميلة في عالم التقنية يتم وضعها من بعض الشركات، هذه التقنية يتم تسويقها وإعطائها للمستخدمين بشكل كبير. بعض هذه التقنيات تنجح للحصول على بادرة جدا جميلة من الناس أن يعجبوهم هذه التقنيات، وبعضها لا. هذه التقنيات اللي يعجبوها الناس في شركات أخرى ذكية ما تبنت التقنية من البداية تبدأ تتبناها، وفرت تسويق ووفرت أشياء كثيرة. في شركات تبتكر، في شركات تتبع. ما أدري ايش اقول، مين اللي يتبع؟ فنرجع للمواضيع حقتنا اللي قبل شوي. فالفولدبل فونز يمكن أبل تبدأ تنزل جوالات تنصفط على عام 2020. في خبر ثاني أيضا اتفاقية بين شركة سامسونج وبين شركة أبل على الشاشات حقات الأولد. فنتكلم على شاشات الأولد اللي تستخدمها أبل في نفس الجوالات حقت الإكس، فئة الإكس اللي من عندها. يمكن الاتفاقية قربت تصير بين الشركتين بحيث أنه شركة أبل تحصل على الشاشات من سامسونج بسعر يوازي السعر اللي حصلت فيه على شاشات الايفون اكس. الجوال اللي اكبر من الايفون اكس القادم المفروض شاشته 5.8 حاجه، فهذه الشاشه بيحصلوا عليها بنفس السعر اللي كان موجود على الايفون اكس. وبذا اتفاقيه بين الشركتين بين ابل وسامسونج، وسامسونج المزوده لنفس الشاشات حتعطي الشاشات لابل بسعر كويس. فهنا نتكلم على ابل ايضا ارباحها بتكون اعلى، لانه التقارير توضح انه الجوال القادم من شركه ابل هي في الجوالات واحد منهم ارخص صناعته من الايفون اكس، وهو الجوال اللي يوازي الايفون اكس. فاتمنى من شركه ابل انه بالفعل تراجع الاسعار وتمكن فئه اكبر من المستخدمين للحصول على الايفون اكس وجوالات الايفون اكس الاخرى اللي بتطلع على نهايه السنه. وباقي خبران عن شركه ابل. فنروح الخبر الاول اللي يوضح انه السلطات في الولايات المتحده الامريكيه يستخدمون اصابع الناس المتوفين علشان انهم يفتحوا جوالاتهم، وانه هذا الامر قانوني جدا في حال البحث والتحري والتحقيق. ولكن احيانا تصير في حالات ما يكون تمم الحكم القضائي في السماح لهذا الامر، فبالفعل يصيروا يستخدموا اصابع الناس اللي دوبهم في حادث ولا شيء عشان يفكوا الجوال ويقدروا يحصلوا على نفس الجوال بوصول للجوال، بحيث انه لو احتاجوا معلومات مرتبطه بالقضيه او لكشف القضيه او من الجاني او من القاضي والاشياء هذه كلها، فيستخدموا اصابع الناس المتوفين عشان يفكوا الجوالات. ما في قانون او شيء رسمي حاليا في الوطن العربي للتحدث عن هذا الامر، فودي اعرف اذا في قانون ولا شيء زي كذا. نروح للخبر الثاني من ابل، هذا خبر احترمه من نفس الشركه لانها هي احد الشركات اللي بالفعل تعنى بفئه الاكسسبيليتيز، التمكين الحركه بشكل جدا كبير، والناس اللي باحتياج للمساعده الخاصه لما نتكلم على الحركه. ما الحركه بانهم نزلوا لهم مجموعة ايموجيز جديدة، هنيئا لهم هذول الايموجيز واحنا نقدر نستخدمهم حتى يعني الحالات السمعية ما السمعية. وهنا نقدر نتكلم على شيء سألناكم عنه الحلقة الماضية، لما الحلقة نفسها والثمنيل حق الحلقة نطور فيه، وش رأيكم؟ كثير من الاقتراحات جتنا، هذه الاقتراحات تحت البحث وبإذن واحد أحد. إذا أنت عندك اقتراح ولا شيء ارسمه سوي لنا وصمموا وارسل لنا، وإن شاء الله يا رب العالمين دائما خير. يسعدكم ربي في نهاية الحلقة كل حلقة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.